سلام جماعة. راح أسوي اليوم شيرة اللي هو القطر اللي هو شراب السكر اللي دائما تسقون فيه الحلويات العربية. راح أسوي 3 أنواع، السادة والنوع بماي زهر والنوع الثالث بالتبهيرة الكويتية. المقادير حدها بسيطة، نوع محلي كيتو مع ماي. وهني عندنا صمغ الكزانثان جم. هذا ما راح يعطي اي طعم، مجرد انه يخلي بدال ما يصير ماي يصير خاطر، يصير كثيف شوي يتكثف بس. فاذا عندكم يا تمام، ما عندكم ما راح يأثر على النكهة ابدا، مجرد انه بدال ما يكون كثيف كأنه قطر او شيرة صجية راح يكون طريقته ماي، راح يصير سائل حيل. إذا ما عندكم منه، عندكم صمغ العربي، ممكن تستبدلونه بالصمغ العربي، لكن تحطون دبل الكمية اللي بحطها. الكمية اللي بحطها جدا قليلة، أساسا أنا راح أسوي كميات قليلة، والكمية الكزانثان اللي راح أحطها جدا قليلة. أنتوا إذا بتستخدمون الصمغ العربي تحطون دبل الكمية اللي راح أستخدم من صمغ الكزانثان، لأن الكزانثان أقوى من الصمغ العربي. في الصمغ العربي تحطون دبل كمية. بالنسبة حق المحلي، أنا هني مستخدمة ستيفيانا. أنا ستيفيانا حق يعني كل يوم ما أستخدمه، بس لما أبي أسوي حلو كيك أي شيء دائما أستخدم ستيفيانا، لأن طعمه مثل الشكر بالضبط. واستخدامي أنا قليل، أستخدم يوميا أكل لي ممكن قطعة صغيرة حلو أو شوية شيء بسيط من الصلصة أو شيء، فالكمية بالأخير تكون جدا قليلة. شيء محلي مقبول بالكيتو، مكوناته كيتو، لكن مو الكل يحب يستخدمه، وفي ناس تقول يأثر علينا، لكن مكوناته كيتو. أنا ولا مرة أثر علي، ولا مرة فتح لي نفسي، ولا مرة سوالي أي مفعول عكسي. فأنا حق الحلو بصراحة أستخدمه، لأن طعمه مثل الشكر بالضبط، فالنتائج دائما تطلع روعة، ما يفرق عن أي شيء عادي، أي حلو عادي مو حلو كيتو. فالحين اللي عندي هني ماخذه ثلث كوب، هذا الكوب ثلثه، الثلث ماله حطيت فيه الستيفيانا، وبنفس الكمية بالضبط حاطه ماي، ثلث كوب ماي. بكل بساطة احطهم على بعض واحطهم على النار. شبيت النار تحته علشان بس اخليه يطبخ، بس على ما يذوب شوي ويتكثف، يتبخر شوية من الماء. وراح اوريكم بعدين احط فوق الكزانثان جم علشان يخفنا، يصير اثخن شوي. الحين على النار بدا يغلي، اخليه يغلي عدل، وبعدين احط الكزانثان. هذا الحين المحلي ذاب في عدل، شوفونه صار شفاف، بس اخليه يغلي غلوة علشان اتأكد بانه صار كثيف بشكل زين، واحط كزانثان. الكزانثان هذا شوفوا هاي ملعقة شاي اللي راح احط حق الكمية هذه، يدوب هالكثر، مو اكثر من كذي، ما احتاج اكثر من كذي. اذا انتوا تستخدمون الصمغ العربي، ما عندكم صمغ الكزانثان، تحطون دبل هالكمية هذه. هذا كفاية ترى، ما اخذ حتى دقيقتين، ما اخذ. راح احط عليه الحين الكزانثان، خليه يذوب فيه ويغلي معه غلوتين عشان يكثفه. ما اتخذت وقت ابدا، خلال دقيقتين الشيرة ذابة، شوفوها صارت اكثف. هذه شوفوها شلون تصير شوية كثيفة، مو مثل ماي بسبب صمغ الكزانثان اللي حطيته، فشكلها تصير مثل الشيرة، تصير كثيفة، فيها كثافة مو ماي. ما عندكم ما راح يفرق بالطعم ابدا، بس راح تكون ماي، ما راح تكون كذي كثيفة مثل الشيرة او القطر العادي. الحين هذا هو القطر السادة، تبون تحطوا له عصرة ليمون تقدرون. انا عندي هني هذا قطر سادة، امس انا سويته، فهذا ما راح اخليه سادة. اللي راح اسويه اني راح اضيف له شوية ماي زهر على اساس تصير نفس طعم القطر الشامي، بس يدوب قد ملعقة صغيرة حق الكمية هذه راح يكون كفاية. وما احط انا ماي الزهر، ما احطه وهو يغلي، لان لاحظت ماي الزهر اذا غلى الطعم ماله يتغير، يصير اخف وايد. فاخر شيء انا احطه بعد ما اطبخ الشيرة. هذا الحين عندنا القطر الشامي نكهة ماي الزهر. فالحين عندي هذا السادة اللي سويته،
عندي هذا هني القطر الشامي بنكهة ماي الزهر. الحين راح اوريكم القطر او الشيرة بالنكهة الكويتية. الحين راح اسوي شيرة الكويتية، القطر بالنكهة الكويتية. نفس الشيء عندي هني ثلث كوب محلي كيتو، انا استخدمت ستيفيانا مع ثلث كوب ماي، بس راح احط له تبهيرة الكويتية. راح احط له هيل، حبات هيل اللي هو شو تسمونه المصريين حبهان، وراح احط له ماي زهر، ماي ورد، وراح احط له زعفران. فهني حاطه زعفران مع المحلي، راح احط الزعفران والهيل من البداية، والماي ورد راح اخليه اخر شيء. بس الهيل قبل لا تحطونه تشوفون الحبة اذا مسكرة، غالبا راح تكون مسكرة، بس ضغطوا عليها عشان تكسرونها فتطلع طعمها عدل. راح احطه على النار. الكاكاو بدأ يغلي وراح البياض، السكر المحلي ذاب عدل، خليه يغلي غلوتين مثل الشيرة القبلية او القطر اللي سويته قبل شوي، نفس الشيء بالضبط. يغلي كم غلوة علشان اتأكد بان كل شيء ذاب والهيل والزعفران بدأوا يطلعون طعمهم. الكمية هذه ترى ما تحتاج هالكثر هيل وزعفران، بس لان انا ما راح اغلي مدة طويلة مثل القطر العادي، فحطيت زيادة على اساس اضمن بانه يكون في نكهة كفاية، لانه ما راح يمدي يغلي كفاية. الحين الغلوة هذه زينة، نفس الشيء الكمية هذه من صمغ الكزانثا. بس اتأكد ان الصمغ ذاب فيه عدل. ريحة القيمات وصب القفش صار. بس الحين غلوة واحدة ويكون ذاهب. هذا القطر الشيرة بالنكهة الكويتية، بس بعد ما حطيت في الكزانثا وذوبته عدل خليته يغلي يدوب ثواني كفاية خلاص. الحين راح احط فيه صبة الماي ورد، اكثر من كذي ما يحتاج، ملعقة صغيرة كفاية حق الكمية، الكميات مو كبيرة اللي مسويتها. احطها بالغرشة. وهذه الشيرة الطريقة الكويتية، هاي بالزعفران والهيل وماي ورد، وعندنا هني على الطريقة الشامية بماي الزهر، وهني هذه أمس سويتها سادة. هذه هي الشيرة، أنواع الشيرة 3 أنواع، أو القطر شنو أنت تسمونه ما أدري. هذا هو الأنواع، وايد سهلة، ما أخذت وقت أبدا أبدا، ما تاخذ وقت. بالنسبة حق المحلي، طبعا في محليات راح تكون مو مثل ستيفيانا وايد وايد حالي، حيل حالي. يعني شوفوا الكمية هذه ترى ما راح تستخدمونها في يوم واحد، ما راح تستخدمونها على وجبة واحدة حقكم انتو، وايد طعمه حالي، راح تحتاجون تستخدمونه على أكثر من مرة، لأن جد الستيفيانا وايد حالي. إذا استخدمتوا أنواع ثانية ممكن إنه ما يكون حالي لهالدرجة. وفي أنواع ممكن إن هي تتيبس تصير صلبة بعد ما تبرد. الستيفيانا لا، أنا شوفوا هذا سويته أمس، شوفوا للحين سائل. لكن في أنواع مثل الإريثريتول، زايلتول، احتمال كبير اثنيناتهم راح يتصلبون عندكم، يحتاجون ان انتم اذا حطيتوه بالثلاجة او خليتوه يبرد ممكن يتصلب، راح يحتاج ان انتم تردون تذوبونه قبل لا تستخدمونه. لكن الستيفيانا لا، مثل ما هو ما صار فيه اي شيء. فهذه هي شيرة ستيفيانا بصراحة من اروع ما يمكن بالنسبة لي حق الحلو الكيتو.